السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بلا ما نطول عليكم، جاية نعاود لكم على الخدمه. شي بنات سولوني، بقيت المهم سولوني على الخدمه، كيفاش لقيت الخدمه، شنو المواقع اللي لقيت فيها الخدمه. غنقول لكم المواقع اللي انا قلبت فيه الخدمة وكيفاش لقيتها، ولكن انا اللي غنركز عليه اكثر وغتكون تستافدوا منه اكثر كيفاش حنا نطوروا روسنا في الخدمه، كيف ما كانت هاد الخدمه، كيف ما كان نوعها، كيفاش نطور روسنا باش نوصلوا للدبلوم ولا الحرفه. حنا البنات اي خدمه، اي دولة مثلا بغيت تقلبي فيها في خدمه، كتلقاي السهولة فيها. فين انت كتلقايها؟ في الحرفه. الحرفة البنات الا ما كانش عندكم نتعلموا ليها، وحنا خدامين نخدموا ونديروا الحرفة في نفس الوقت. هادشي اللي غنعاود لكم عليه، غتبعوا معايا حتى الاخر. غنقول لكم كيفاش انا بديت من غسيل المواعن حتى للطباخه ولا cuoca في ristorante italiano. المهم انا بديت الخدمة في هنايا في طاليان من يلا جيت واحد شهرين، يلا جيت للطاليان وقنطت. كنت انا وراجلي تنقول ليه بغيت نخدم معاك، بغيت نخدم معاك، بغيت نبدل شوية الجو. ما كانش عندي اللغة بطبيعة الحال، ماشي ما عنديش اللغه، ما عنديش حتى التجربه، باقا صغيره، باقا ما عارفاش التجربه، حتى من درجه ان كانت شحال وحده كتجيب لي بناتها وكتخليهم عندي مغربية وما كتخلصنيش، وعادي تنقول لها ديك راه العادي، يعني داكشي اللي تعلمنا في بلادنا وداكشي اللي كانوا مدخليننا براسنا انك خاصك شديتي الدراري ماشي مشكل، وهنا كاينه الفلوس وما كتعطينيش فلوس. اتفقت الان دابا كنفكر نقول واش انا كنت مسطيه. المهم ملي كيجي واحد ماشي هاد الجيل كيجي دابا فايق وعايق وعارف. شحال هادي انا جيت 2007 كنا باقين شوية راه قد لينا الناس، نصحاب لينا بحال ديورنا، بحال ديور الناس، بحال عندنا، بحال عند الناس، بحال جا عندك شي حد من العائله، بحال جا عندك شي حد غير كتعرفيه. المهم كاين استغلال، خاص واحد يحضر راسو من يجي، لان هنا الفلوس، يعني مثلا بغا ندير معاك شي حاجة غتعطيني الفلوس هي اللي نديرها معاك، لان غنستغل، غادي ناخذ من وقتي، غنشد الكوليات، غنحضيهم وهادي وهادي، مع انني ضد ان شي حد يشد شي حد ولادو، ضد انني اصلا نخلي ولادي عند الناس. المهم نبدلو، دخلت لكم في موضوع اخر. المهم الخدمة اول حاجة انا بديت كما قلت لكم الخدمة، خدمت شهرين جراو عليا، ما كنفهمش اصلا شنو هو التعامل مع الناس، بزاف تخربيق، ماشي ما كنفهموش قد ما انني ما كانش عندي تجربه مع الناس بزاف، باقا ما فاهماش بزاف في الخدمة. المهم شهرين من تماك ما خدمتش حتى 2012، خدمت في واحد ristorante ثاني غير عام، وكنت في هذيك الوقيته ثاني باقا ما عنديش تجربه، ما كنتش فاهمه بزاف الحوايج. هادشي البنات بغيت نفهمكم بزاف الحوايج باش ما تغلطوش ملي تبداو الخدمة، باش ما دوك اللي غيخدموكم ما غيستغلوكمش، يعني ما يستغلوكمش وصافي، يعني ما يستغلوش انكم جايين تخدموا ويبقاو يضربوا عليكم تماره ويعطوكم فلوس قليله، ولا يتعاملوا معكم خايب. المهم خدمت هذيك في شي عام، كنت نخدم غير السبت والحد. المهم ثاني وقفت من الخدمة حتى 2020، يعني في ظرف البنات عام ونص بديت كنخدم، يعني بديت كنتعلم الحرفة. يعني حتى حاجة ما سهلة، ولكن حتى حاجة ما مستحيل. ساهل هو اللي كيبغي الحاجة تجيه باردة، ما يحتاج ما يخدم عليها ما والو. خاصك تخدمي على راسك، خاصك ملي تدخلي لاي خدمة ما تبقايش في بلاصتك. حيت كنشوف انايا بالنسبة لتجربتي في الخدمة اللي خدمت، كاين بزاف الناس بداو في غسيل المواعن وباقين في غسيل المواعن. ماشي عيب، وماشي انا خدمت في غسيل المواعن ماشي عيب قد ما هي بدلي، لان التماره اللي في ال restaurant شكون اللي كياخذها هو غسيل المواعن، وشكون اللي كياخذ قل في ال restaurant هو اللي كيغسل المواعن. هذه راه مفروغ منها، اللي كيضرب تماره واللي كيهز الثقل واللي كيهز الطباصل وحط من هنا الشبكة ديال المواعن، حطها هنا وحطها هنا، هو اللي كيغسل المواعن، واللي كياخذ قل هو اللي كيغسل المواعن. لهذا كنصحك انا اختي الا كنتي تغسلي في المواعن بداي تشوفي اشنو كيخدموا في الكوزينة، بداي تتعلمي، بداي تاخدي الحرفة. يعني انا من يلا بديت الخدمة، المهم باش لقيت الخدمة انا لقيتها في Subito، موقع راه باين Subito كتكتبيه، كاين حتى l'applicazione. كنت كل صباح قهوة قبل ما نفطر، قهوة و Subito. كندخل ديك 5، ما كملش 5 دقائق، لان كتكوني كاتبه المعلومات، cerco، كتكتبي كنقلب على خدمه، offerta di lavoro، شمن خدمة باغا. مثلا كنقلب كل حاجه، كنكتب سميتها، pulizia اللي كنعرف انا. ملي غتبداي تقلبي على خدمه، غتشوفي انت اللي كتعرفي الحوايج اللي تقدري تخدميهم بلا ما تحتاجي اللغه، بلا ما تحتاجي بزاف الحوايج اللي كنت ما عندكش اللغة مثلا وما عندكش الحرفه. اذا خاصك تشوفي الحوايج اللي اصلا تقدري ديري. شنو هما اللي كنت الحوايج اللي غنقدر ندير؟ هما baby-sitter، واخا انا ضد دابا، ضد حتى قبل، ولكن كنت نقلب ال stage، كنت نقول خاصني غير نبدا، ومني نلقى وما تعجبنيش نقدر نلقى ثاني. المهم غير نتحرك. شتي اللي ما تيتحركش هو اللي ما كيقلبش وتقول ما كاينش خدمه. اشنو؟ ما لقيتش خدمه؟ لا، ما كايناش الخدمه. قلبتي؟ واش بغيت نقلب؟ واخا نبدا نقلب ما غنلقاش. هذاك كيتسمى ما حاسناش الظن، وما حاسناش الظن كيفاش غتلقاي الخدمه؟ خاصك ديما تقلبي وتقولي غنلقى، غيجي واحد النهار وغنلقى. اصلا نتفائل انك غتلقاي. عمرك تلقاي شي حاجة في حياتك تجيك ولا تجلى لك في الحياة الا وانت اصلا معتقدها غتكون. خاصها غتكون ان شاء الله، باذن الله، ويني راه غتكون باذن الله، راه الله معايا، غادي تكون ان شاء الله. كما قلت لكم، subito كل صباح كنكتب pulizia. المهم كنقلب في النواحي اللي قريبه ليا بطبيعة الحال، الفيلاجات اللي حدايا، village اللي انا فيه والفيلاجات اللي حدايا. من انني انا اصلا كنت خديت ال permis، كنقلب حتى على الفيلاجات اللي شوية بعاد، يعني 15 كيلومتر كنت نقلب عليها، ماشي مشكل. تنقول مهم نبدا، واخا تكون حتى 15 كيلومتر نمشي ونجي، ماشي مشكل. ايوا صافي، كندير هادي، كندير الكوزينه، حتى ندير lavapiatti، وكندير ال pulizia، la pulizia، وكندير الخدمة في الديور وكلشي. صافي، كل صباح هكا، كل صباح، كل صباح، فيما كنلقى شي حاجة غادي تكون فيها سميتو كنصيفط لهم واش ancora disponibile. حتى اللغة لا ما عندكش، كما كنت انا راه كانت عندي صعوبة في القراءة كما قلت لكم، وعندي مشاكل، وعندي هذه ما كنعرفش نقرا، هي تخربيق. المهم كتدخلي كترجمي، مثلا كتقول لك risposta، كتدخلي لجوجل كتكوليها وكتدخلي وكتقراي. وحتى اصلا باش تقراي مثلا اش كانت كندير في Subito، ما يمكنش تكوبي هذيك الكتبه. مثلا اش كندير؟ كنصورها، كندير لها screen، وكنمشي لجوجل، كندخل جوجل، كندخل بالتصويره، كنترجم اشنو كاتبين، مثلا اشنو باغيين في هاد، واش باغيين في الليل، واش باغيين السويع، كلشي تخربيق، باش نقرا داكشي مزيان. ما نحتاجش اللي غيقرا ليا، واش ولا يقرا ليا وانا ما كنعرفش نقرا وهادي وهادي. المهم التسعديره، اللي بغا يخدم ما خصوش يتسعديره، خاصو يتابع. شي ملي كتشوفك الله كتابع وكتخدم، كتقلبي وكتديري وباغا تخدمي، راه غتلقايها، غتلقايها، كوني يقينه. المهم ملي كنلقى كنترجم الحاجه، كنلقاها مناسبة لي، كنصيفط ليهم. اللي جاوبني جاوبني، اللي تيقول لي no ما بقاتش، اللي تيقول لي ما كاين، ما كيجاوبش اصلا. صافي، بقات واحد النهار كنت عارضه على العيالات، كانوا جاو بغا يباركوا لي الدار، الدار الاولى اللي بات. قالوا لي غنجيو نهار الثلاث. صافي، قلت لهم اه مزيان، بغي نوجد على حسب الثلاث يجيو عندي الناس. هذاك الثلاث اللي انا كنت غنعرض على الناس، جاوبني واحد عنده restaurant، قال لي او جي غدا، جي معاك حوايجك غدا، اللي هو الثلاث. وكنت مقاديه وكلشي، كنت بديت تنوجد. ودابا تصوروا، يعني الغد ليه والناس علمهم غيجيو عندي، عارفين غيجيو عندي. اش غنقول للناس؟ ولا نمشي نخدم؟ خاصني ندير البروفا. يعني داك النهار قال لي جي ديري بروفا نهار الثلاث. قلت نقول للناس ما نمشيش، جات عيب. نقول ليه هو لا، واش نخلي الثلاث؟ غيقول ديما ما بغاش تخدم، ماشي شي كون كانت جدية ما غادي تخدم، غادي تجي النهار تجي تجري تخدم. صافي، شفت عييت، قلت لهم سمحوا لي بزاف، كان عندي groupe معاهم. صافي، قلت لهم سمحوا لي بزاف، راه عندي واحد البروفا ديال الخدمة وبغيت نمشي، وقال لي جي نهار الثلاث وما لقيتش كندير، غتسمحوا لي. قال لي لا ماشي مشكل، صافي حنا نجيو الثلاث الماجي، ماشي مشكل، الدنيا هانيه. صافي، تفهموا داكشي. عقبت مشيت ديت معايا بيتي، مشيت خدمت. النهار الاول صبحت عليا مو، واحد مو. المهم باش تعرفوا ان الخدمة ماشي كلشي كيتعامل مزيان، ولكن كلشي خاصو يحترمك، يعني بطريقة انه كاين اللي فيه الغوت، كاين اللي كيهز شوية صوتو كيبي برد، كاين اللي المهم يكون الاحترام اكثر ما هو المعامله. المعاملة ما كانتش كتهمني بزاف مو، حيت مو كانت غير كتجي تعاونو. وكان تيقول لها صافي تكيسي على البنت ما تبقايش تغوي. صافي فهمت بانها غير مرا كبيرة غنعاملها على ود مرا كبيرة ماشي مشكل. نهار بديت الخدمة وهداك الشيء، الخدمة البنات باش نكون واضحة معاكم، كنت نشوف المواعن، كنغسل المواعن وكنتقن الخدمة ديالي كما خاصها تكون، ماشي حيت كيشوفوني، ماشي باش نكون انا يقولوا هذه راه خدامه مزيان، ماشي على الزيادة ماشي على والو. كنت نقول انا خدمتي نيه ديالي انني انا نخدم الخدمة كيف ما خاصها تخدم، ما نغش، ماشي حيت ما شايفينيش ندير اللي بغيت، ماشي ما نغسلش المواعن مزيان ولا نخبي ولا نوسخ ندس فيه لتحت كما كنا كنديرو ملي كنا صغار، نشطبو التشطيب ونديروها تحت الفراش. خاصني نكون كنخدم من نيتي. المهم الخدمة باش كنت بديت، كان واحد السيد تا هو كيخدم في الكوزينة cuoco، هو ماشي cuoco قد ما هو مساعد طباخ و pizzaiolo، وكيخدم حتى في ال cuoco، لان ال cuoco الاصلي كان واحد اخر، وكانت cuoca كانت طباخه جوج مرا وراجل، وكان هذا. المهم هذا كان غيمشي، وملي شاف مول restaurant انني باغا نخدم، كيشوف خدمتي كيشوف الطريقة باش نخدم، بديت اول حاجة ملي كانوا كيتحزوا، كان كيجي بنادم بزاف وكانوا كيتحزوا شكون اللي يسربي ليهم غير ال dolce، يعني كيهزوا كيسخنوا كيديروا. المهم حيت ال dolce تيكون شي مرات congelato، كيتسخنيه في ال micro-ondes، كتزوقيه وكتصيفطيه وصافي. كنت نشوفهم وحلو، كنخلي المواعن، وخاصة المواعن كانوا تيكثروا عليا وتيولي شي فوقش، ما كنتش تنقول ما شغليش، حيت شفت انا مورايا جاو كيغسلوا المواعن مورايا، تنقول لهم ديروا هادي ديروا هادي، وانا كنغسل المواعن وندير حتى هادي. ما باغينش يتعلموا، ما باغينش يتطوروا ويزيدوا لقدام، حيت واخا انت ماشي خدمتك، غير هي انت كتعاوني في واحد الوقيته هو كان محتاج اللي يعاونو. ملي كيشوفك هكا كيقول له شوف هادي باغا عندها ال voglia باش تخدم، عندها ال voglia باش تتعلم. هادشي اللي خلاه هو يبدا يقول لهم علموها، علموا سعاد، يعني قوليو هذيك الحاجة ديرها، عطوها لسعاد ديرها. حيت ما كنتش تنستغل ولا نستغل الوقت ونضيعو ولا، ومني كانوا كيحتاجوني كنمشي ندير. بديت كنزوق، كان عزيز عليا نزوق طباصل بالشوكولاط وبالفريز وداك التخربيق، كنزوق فيه نزوق فيه، وكنت نبدع فيه، عزيز عليا هكاك. صافي بدا كيشوف كندير سميتو، بدا تيقول لهم خليها طيب ال dolce. كنت بديت كنتعلم ال dolce، لان كانت خدمة هذاك اللي كان مشى، كان جلس مني خدمت انا، جلست شي سيمانه ولا جات ومشى. بديت كنشوفهم شنو كيديروا، ولا مني كان تيخدم تيقول لهم، تيقول لي شوفي شنو تيدير، يعني بحال تعلمي. وراه واخا يكون تيخلصوكم قليل، ولا كان كيعلمك شي حد كنتي غادي تصبري وتعلمي. الا كنتي باغا ما باغاش الحاجة السريعة، باغا تعلمي، باغا تطوري من حياتك، كتشوفي في راسك غادي تكوني جاية تغسلي المواعن، غتكوني بلاصتك حدا البوطات وحدا العافية، وكتقطعي وكديري اللحم وكتصايبي، وكتشوفي راسك انك وكيجيو كتغوتي على بنادم، حيت كانت تعجبني ديك وصافي وخلاص، واش نتوما زعما تكوني. المهم ديوش عليا. صافي بديت نتعلم الحلوة، بديت كنطيب الحلوة. اول حاجة وليت كنجي تيولا كيخدمني ساعتين قبل، يعني زعما كنت كنبداو المواعين كتبداو مثلا في 12 النهار ولا في العشية كيبدا الغسيل الماء مع 7. انا كنت كنجي مع 6 ولا 5:30 على حساب الا كان بنادم كثير، وتنجي نصايب الحلوة. هذيك الحلوة بديت تنتعلم ليها، بديت تنبدع فيها، بديت تنشوف مثلا كانوا كيديروا غير هكا وليت تندير هكا، بديت نشوف شي حوايج انا كنت تنصايبهم احسن من ال cuoco. باش نقول لكم، تقول مثلا تقول لي ال cuoco شري هذيك اللعيبة ديك الحلوة بلا ما تقول لا انا نصايبها. يعني ديما انا مدخله راسي، ديما انا مدخله راسي غير بديك الهضرة اللي عطاني الله وبداك الشيء اللي عطاني الله. المهم انا ديما مدخله راسي باغا نتعلم. ملي بديت الحلوة كما قلت لكم، جا الوقت اللي كان محتاجين اللي يعاونوهم في ال pranzo في الكوزينة. ثاني بديت كنصايب شلاضه، نقطع مطيشه، يقول لي كوكو ديري هادي نديرها، يقول لي قطعي لي نقطعها. صافي ثاني حاضره راسي وكنتعلم وكنسول اللي شفتها كنسول عليها، حتى تيوليو هما باغي يطلبوني الشرح. اللي نسول هادي علاش درتي لها هكا، هادي علاش طيبتي غير هاد شويه، علاش هادي خاصها تكون هكا. ديما كنسول، ديما نسول، ما نحشمش نسول. واخا المهم كانوا ناس هما مزيانين الحقيقه، ما كانش شي واحد تيتعامل معايا خايب. غير هي مني كتكوني انتي بديتي تعطي شي حاجه، كتنتجي شي حاجه، لهذا علاش يقولك الصنعة كتنتجي شي حاجه، والحرفه ما عمرو يجوع، ما عمرو من الحرفة يجوع، لانك كتصنعي ماشي غير غسيل المواعن. غسيل المواعن جبت غير ولدي عنده 8 سنين غسلهم، ماشي كنقلل من اللي كتغسلي المواعن، كنقل ما كنكبر لك القدرات ديالك، كنقول لك عندك القدرات ديري حاجة ما احسن وما اكثر. يعني ماشي كنقول لك انت خاص غسلي المواعن، لا غسلي المواعن، انا تنغسل المواعن، غير هي بديتي تشوفي شي حوايج اخرى، بديتي يعني تطوري راسك، تشوفي راسك مثلا. حتى الا ديك ال resto تقولي لا راه ما باغيش شي حد اللي يتعلم، تيخافوا ان شي حد غير وريهم، ما قدوش بدلي، شوفي شي بلاصة اخرى، قولي لهم ملي تبدلي بلاصة اخرى قولي لهم انا كنعرف ندير وندير وندير، واخا ما تعرفيش ديري غادي يبداو يلوحوك لهادي دير هادي. اصلا ما كيتيقوش فيك النهار الاول، تيقول لك مازال تقول انت نعرف ندير، تقول لك ولا عندنا اللي يدير، هو غير كيبدا معاك يشوفك انت اش ديري، حتى تيشوفك انت المقدرة ديالك تيخليك ديري اللي بغيتي. ملي بديت نغسل نقاد معاهم صافي بديت تنتعلم شوية بشوية شوية بشويه. ديما كانوا كيجيبوا، كان خاصهم كوكو، ديما كيجيبوا كوكو كيجلس شهر شهرين يمشي. انايا والله ديك الخدمة تقريبا جا فيها شي 5 ولا 6 الكوكو اللي جاو في بلاصة داك السيد، كنت تنعرف انا حسب منهم في شي حوايج. ما كان حد اللحظة والله حتى قالها، اقسم لكم يمين حتى قالها، قال لهم شوفوا داك انتم مني بغا يدخلني نتعلم وكان تيشرح الكوكو الكوكا، قال لهم واش نتوما، تنقول لهم علموها وما عرفتش شنو كانوا قالوا لي، كتقول قال لهم قدامي، قال لهم انا ديك شحال من كوكو جبتو بس واحد احسن منهم. ويقول لهم حتى من الخلاص اللي كنخلص، حيت انا كنخلص نقل الكوكو اللي كيجيبو كيطلع لي بزباله الفلوس، كي تيتضادوا معاهم، كيولي مضاد معاه، حيت تيكونوا حاسين ماشي حاسين، يعني كيكونوا عندهم شوية ما تكونش شاد بلاصتك، ما تكونش بلاصتك، تكوني شوية انت وهذاك اللي خدام معاه تكونوا متضادين، حيت تكون انت معلم وهو باغي معلم، يعني تيكونوا شوية تكون شوية المشاحنات، وحتى الخدمة تتكون شوية تيخدموا ماشي بداك الحماس اللي كنت نخدم انا به. بغا يقول لهم بطريقة ديال انك على الفوليا اللي عند سعاد ما عندهمش هما، والخدمة اللي كانوا شي مرات شي حوايج كنديرهم في التسواق وفي الخدمة ديال كنت بديت باش بديت ثاني بدينا بالبرجر، كيفاش كنقاد البرجر، نقاد هادي ونصايب هادي ونقاد هادي ونصايب هادي. 18 دقيقة غادي نطول عليكم الفيديو. المهم نديرو جزء ثاني، بغيتو نكمل باش لما بغيتوش نكمل ما قلتوش ليا، ما صيفطوش ليا ميساجات، ما درتوش ليا like، ما طلعش الفيديو، ما غاديش نبقى نصدع لكم راسكم. غير هي الخدمة مني بديت انا كنشوف جوج حوايج، بديت تنشوف انا انني نخدم الاتقان فيش ما كان بوليسيه، ونبغي هذيك الخدمة ونمشيش طالع ليا الدم، وكنمشي انني غادي علاش ما كيمشيش ليا طالع ليا الدم، حتى نقول غادي نبدل، راه غادي نطور وغادي نزيد لقدام. صافي مني كملت معاهم وداكشي، ناضوا بداو يدخلوني، قال لهم بغيت نتعلم، مابقاش تغسل المواعن، غنجيب بنت اخرى تغسل المواعن، حيت كنت نغسل المواعن ونعاونهم، راه جوج حوايج كنت نديرو، وكنت كنضرب تماره. وكان عرفتي علاش؟ لان علاش كنضرب تماره؟ لان انا كنبقى نمشي نعاونهم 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 نعاونهم، والمواعن كيتراكموا، وملي كيتراكم اليوم ما تمشي انا نضرب تماره، كيكون شي فوق شي وما كيتمسحوش، وخاص يعني تتولي خاصك الجبل ديال الطباصل تبقاي تسير تغسلي، وكيمشيو هما يا ينوضوا يبدلوا حويجاتهم ويمشيو بحالاتهم مع ديك 10 ديال الليل، وانا كنبقى خصك حتى 12 ديال الليل. يعني لما جيت نشوف غير عارفه هذيك المرحلة غدوز، ما بقيتش ماشي stressée معاها ونبقى نقول علاش وهادي، تنقول انا هذه مرحلة وغدوز، غنبدا نشوف راه باقي راه عندي امل انني غنخدم في الكوزينة. مني قال لهم هذاك الشيء بحال شفتهم تقاشرتوا شوية، لانني واحد القضية راه. بقيت نخدم معاهم، جات وحده كتغسل المواعن وكل شيء انا اللي جبتها لهم وكل شيء. علاش جبتها انا؟ باش نقول لكم نكون واضحه، جبتها انا لانني انا لو بغيت نرجع نغسل المواعن على الاقل نلقى بلاصتي. جبتها انا حسن. المهم علاش؟ لان شي مرات كتكوني كيجي شي حد اخر كيشد معاك الضد، تولي قالت ليا، دارت ليا، فعلت ليا، كتعرفي انسانه مزيانه محتاجه وباغا تخدم، كتجيبي كنتي كتعرفي الحسن. شدوا معايا الضد لواحد الوقيته، شدوا معايا الضد وكل شيء. غندير هادي، غنديرو هادي، غنديرو هادي. شوية قالوا ليه لا صافي، راه قالوا لي صافي غدا رجعي تغسلي المواعن. هذيك الوقيته حسيت بواحد الا كون كان شي وحده اخرى تقدر ما تكملش في هذيك الخدمه، ولكن انا اش قلت؟ حسيت بواحد الاحساس خايب وكل شيء وداكشي، واني ثاني ما استسلمتش، قلت صافي ماشي مشكل، رجع نغسل المواعن ونعاونهم كما العادة وهادي وهادي، ولكن غيجي واحد النهار غادي يحتاجوني. المهم راه تيجيب الله الاسباب، مثلا وحده كتمرض، ديك الكوكا تمرض ولا شي حاجة، ولا هذاك اللي جابو جديد تيمشي صافي، عقب مشى ثاني هذاك اللي جابو جديد، عاد تقولي بغينا واحد جديد معلم اللي يعاوننا، هادي ما معلماش ما غتعاوناش. وهادي هو كان تيقول كما قلت لكم، تيقول لهم راه ما لقيتش شي واحد احسن من سعاد، نتوما كتجيبوهم كيمشيو، لانهم بحال بغا يقول لهم نتوما ما بغيتوش تقبلوا سعاد، ولكن راه الخدمة اللي كانت كدير احسن منهم هما، ماشي احسن منهم. يعني بغيت نقول لكم انا احسن منهم، غير هي باش انت نتعلم من انك تتعلمي وتديري كاع داكشي راك احسن. السيد ثاني عاوتاني بديت تنخدم معاهم حد النهار ثاني، شحال من مرة ثاني كي مرض شي حد كنولي انا اللي كنخدم اللحم، انا اللي كنشوي، انا اللي كنقردو، انا اللي كنديرو. واحد المرة ثاني ال coq بحال قلنا الرئيسي اللي كان هو رئيسي تماك كان maladie، كان مريض، جاب واحد الوحدين اخرين ما كيعرفوهمش ما كيديروهمش، وانا اللي عارفه فين كاين الكوزينة، فين كاين اللحم، فين كاين هادي، فين كاين هادي. وعلى فكرة الناس راه اللغة اللي كانت عندي راه لا علاقة، باش نفهم غير الميالي تفهمي ال cotto، ال crudo، ال guanciale، تخربيق ديال الاسامي غير في الميالي، وخاص تفهمي اللحومات، وهذا كيتقطع رقيق، وهذا لا كيطيب، هذا كيكون خضر، هذا دار مع شلاضه، هذا خاص تفهمي في داك الشيء كامل. في الاسامي راه كنت نقول هذا الشيء راه كامل غنفهمو، ومع ذلك تيسير الله كاع داكشي دخل ليا في راسي، كاع داكشي ديال التخربيق دخل ليا في راسي. وهذا الشيء تنقول لكم باقا ما بديتش في ال primi، هذا الشيء تنقول لكم يلاه تنشوي اللحم، les tagliate ديال ال pollo، ديال كاع داكشي ديال التخربيق ديال اللحومات اللي كيتباع شي مرات ال piatto ب 80، يعني 80 اورو، كيكون ياكلوا فيه جوج الناس، كتكون فيه fiorentina اللي كيفهم في اللحم، كيكون فيه fiorentina، كيكون فيه petto، فيها picanha، فيها انواع اللحم تيكون في هذاك ال piatto، وخا ما عامرش بزاف جوج الناس ب 80 يعني. وهداك الشيء مثلا انا راه كنربحو لانني مازال كيخلصني بثمن قل، ولاني كنتعلم، وما كنتش نقول ليه زيدني، ما عمري قلت شي حد زيدني، تيزيدني راسو. يعني تيشوف خدمتك ما غاديش يضحي بيك، ما غاديش غادي يزيدك، ما غاديش حتى قبل ما تقوليها لي غيزيدك. وانا راه هاد الزيادة لا في هاد ال patron لا patron الاخر كاع اللي خدمت معاهم ما عمري قلت لهم زيدوني، زادوني روسهم اقسم بالله بالثمن اللي ما كنتش انا اصلا غنقول له زيدوني، لانني الخدمة ديالي كنت تنخدم معقول، وكنت نخدم تنتعلم وتنبدع في الخدمة ديالي بحال خدامه لراسي، بحال خدامه في restaurant ديالي انا. مثلا حتى من ال client مثلا بغيتش تمشي شي توصيل فيه شي طاحت شي حاجة اللوحة، شي حاجة خاسرة كنلوحها، حتى لو قالوا لي لا غير ديري حيدي الخاسر، لا لقيت كندير اللوح كنلوح، ما نعطيش ال client شي حاجة ولا بيت ولا باقا مزيان تلوحيها. المهم خاصك ما تعطيش ال client بحال في دارك، وتكوني منقيه مزيان الكوزينة هي النقا، تكوني منقيه البلاصة فين تخدمي، منقيه البلاصة اللي الماس كلشي. حتى لا سمعت شي مسلم تيقول لك راه ما بغيتش ياكل الميالي، كنحاول نقي ليه الميالي، ما نخليش الميالي نهائيا. مثلا في اللي غادي يدخل لي الا كنت عارفه ان شي واحد مسلم غيجي ياكل تماك صافي. المهم من اخر حاجة بغيت نقول لكم تيسر لي الامور، بديت تنخدم معاهم، بديت نفهم بزاف د الحوايج صافي. من جا واحد الوقت ماشي ما تفاهمناش قد ما انا خاصني نبدل الخدمة، البلاصة اللي تعلمي فيها الخدمة نصيحة ما تبقايش فيها، تبقاوش خير تخافوا تبدلوا الخدمات، خصوصا تبدا عندكم الحرفة، تخافوش لان غتلقاو ما احسن. واخا يكونوا دوك الناس معكم مزيانين، غتلقاو ثاني ما احسن. وما تبقاوش تقولوا لا وهاد البلاصة ما نلقاش بحالها، وهاد الخدمة ترسمت فيها، ولا هاد الخدمه. الا كنتي باقا تعلمي وهنا تحد لك العلم، واش كيعلموك اكثر من القياس، ولا داكشي اللي تعلمتي ما كافيش، باقا عندك ال volet تزيدي لقدام، بدلي الخدمه. وهي هذه باش بدلت ثاني الخدمة ودخلت الخدمة الاخرى. المهم الخدمة الثانية كنت ديك الساعة صافي تنقول لهم راني quoi وكا وتنعرف ندير هذه وكندير هذه. صافي بديت تنتعلم ثاني كثر وكثر، لان كما كان الحال تنقول ما معلماش 100% راسي باش نتعلم احسن. كما كان الحال واخا يجيني ال complimenti كنت نفرح بزاف، ولكن كنت نقول باقا نعطيه اكثر وكثر. بغيت نسمع بزاف complimenti، بغيت نبدع في هذوك ال piatti، وديما كنت تنحاول انني نطور من راسي. في النهاية اي خدمة شريفه ما فيهاش شي حاجة اللي تقدر خايبة ولا تكون، المهم تكون خدمة اللي انت كتعطي خدمتك وهو كيخلصك وصافي، ما تكونش فيها مشاكل وصداع، كيغسل المواعن، كي badante، كاع هداك الشيء ماشي مشكل. غير هي طوري من راسك. كاين اللي كيخدم في البوليسيه وكيولي رئيس ديال الخدمه، الخدامة كيديهم ويجيبهم، كيتخلص كثر احسن، كيولي الخدمة عنده قل. كاين اللي كيما انايا في lavapiatti، كاين بزاف كيطور من راسو، كاين اللي كيبدل كاع ديك الخدمة وكيمشي خدمة اخرى لما وافقاتوش. غير هو تيكون محرك وخاصو يكون عنده الحرفة ديالو في اي خدمة باش ما تلقاش مشاكل. انا دابا درت l'isoccupazione وعارفه انني نهار بغيت نخدم غنقلب، الا ناسبتني خدمة نصيفط لهم، غادي يصيفطوا ليا وغنمشي نخدم. علاش؟ حيت ال dossier ديالي معمراه ال curriculum باش البلايص اللي خدمت فيهم كنكتب فيهم كلشي، حتى ال curriculum اللي بغات ديروه، ديروا شي تصويره محترفه تدير لك كنتي خدامه كيف كوزينه، تلبسي لبسه الكوزينة وتكتبي انني كنعرف ندير dolce، كنعرف ندير هادي، كنعرف ندير هادي، كنعرف ندير هادي، خدمت هنايا cuoca، خدمت هنايا مساعدة طباخ. المهم كتعمري هذاك ال dossier كيسهل عليك تلقاي الخدمه، وكتقدري تختاري حتى الساعات وتقدري تختاري الفلوس ديك الساعه، لانه تيكونوا الاقلية هو الحرفة اللي كتكون قليله، اما باش بنادم يخدم عادي يكون بلا حرفه راه موجودين. وهذا ما كان، تهلاو في راسكم، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساوش like وما ديوهاش في كروني. كروني اليوم رشقات، ماشي اليوم، يومين هادي رشقات ليا على الكرون، راني دايرة الكرون، ما تضحكوش ولا ضحكتوا ماشي مشكل. المهم تهلاو في راسكم بزاف ومع السلامه.